مشان ما هنن، لانه في منهم بيجوا Come with us. بيكتبوا لي حرقتها، كان خليها لليوتيوب احلى. ايه صورنا عادي يعني. دينار، نحن ما عندنا مشكله، اليوتيوب يوتيوب خلص شيء، والسناب شيء. من خلال انه صرنا نحن سبع يعني هاي سبع سلسله بنعملها، انه بحس الناس ما بتدخل تشوف الطبخه، ممكن تشوف الترتيب، التزيين، الصحون. إيه، لانه يعني الطبخات تقريبا اغلبيتها عايدينها بكل السلسلات. بدنا نحاول هلا اللي بكره جايبها جديده بالنسبه لرمضان لنا يعني جديده حبيبي. لا لا بس سهله سهله، مثل يعني مناسف مناسف، بس ولكن بنكهه ثانيه غير شكل. شيء عندي مناسب برمضان. اي ما بياخذوا وقت كثير معنا، لحم رز ويلا. لا بس في غير شغلات لسه. والله؟ يا لا انا عندي ترتيب حياتي، مش اشياء بشغل مقبلات اعملها بمقبلات جديده. حبيبتي احلى شيء بيفطر منهم فكروا شو بدهم يطبخوا بكره. هاي وضع كل العائلات. طبعا انه رمضان وهيك اجباري. طيب ولا معانا؟ ها؟ شو كان معانا بهاي؟ حاسس شيء ناقص. نور ما عم ترد لا علي ولا على امها، روحي بترد عليكي انت. بتحب ايش هالنظرات منيح مرتي؟ ايش قصدك؟ ما بعرف شو؟ لا لا شفتي هي نظرة فحص الحماية، هي انا حافظها، عرفتي؟ ها؟ ايوه. يلا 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 يا عمري يلا. تعي يلا روحي معها لشوف، لانه ما عم ترد على حدا. يلا تعي يلا تعي نروح على الغرفة. شايفة ردت عليها. تجي مع نانسي، بتحبها. ما يطيقتني لا لي ولا لك، ايش نانسي؟ معلش عملي لا. عم ناكل اكل عم طبيعي كثير. ايه امي بتخاف عليها مشان ما بصير ده. في اشياء ما بتطعميها اياها هون بتاذيها او هيك. يلا يلا هاتي الولد، اعطيني الولد، اعطيني الولد لاخوك. اعطيني اخذ لك الولد لجي. يلا راح ابوسها. تفضلي يا عزيزتي، لقد اتيت. شوف هي جبتها. يا سلام يا سلام، هي ما راح تهدي، ما راح تهدى. سري مري سري مري، امسكي حبيبي. والله لازم اجيب وحده ثانيه، وحده خارجيه وحده تكون بالبيت. يا عيني عليك. بتحبيها هاي نموره؟ مو نموره، لا نسيت اسمها، الله وكيلك ما عاد اتذكر اسمها. هاي بتيجي بقلبها قشطه وما قشطه وحركات. ورجيني لشوف. العادة فاضية، طلعته نقلته اكيد نقله لبرا. عرفت نقلته شيء لبرا. القطط حطيتوا لهم ياكلوا؟ حطينا لهم منيح مشان ياكلوا الاكلات طبعا. شوف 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 شوف، وقفت لي هون، وقفت لي وليه؟ والله بفلت عليك يا روكسي، بخلي جننك. مياو. شو حياتي؟ ما في داعي، كنا كل واحد شله صحنين في كثير وخلص. اغراض برا. طيب انا حط اللي بدي اياه وحط طيب شو؟ الباقي. لانه بسم الله ارفع، اوعى دخلت لا يطلع روكسي. ليكي روكسي لاطيلة لاطيلة هون، اثنيناتهم لاطين لبعض، بس تمشي على عشب. تمشي. ها؟ يا عيني يا عيني. في اغراض بدي احط لك من القهوة. بس مين، اوعى انتبه، مين في برا؟ طيب حطيتوا القطط في هون؟ بابا، في ماما، في عمي، برا هنن. العيلة الكريمة كلها برا. عوني؟ والله عوني كمان يسرنا هيك الامور، الله يعطيه العافية كمان نقدر نصور كذا. ايوه. هاي القهوة ما قهوة من الصحون بنحطهم هون. ايوه ايوه. شفتوا كيف؟ شو عمي؟ هلا حبيبي. ان شاء الله عجبتك الحلقة. لا يكون ازعجناك. ها ما باركتولنا، قصدي ما باركتولنا انتو. صرت مثل عمي، لا يفكروني غني، هو معه مصاري، انا ما معي. شوفوا صلحت، اجوا اخيرا زبطوا لنا اياها. ورجي، لا طفينا نحن. وين؟ ايوه افتحوها. ايوه ايوه افتحي. يا عيني خليه يدخل الهوا يلعب لعب جوا. يا سلام فتحت. ها زبطوا لنا اياها بعد انتظار شهرين، الحمد لله واخيرا بعد ما خلصت الشتوية اجوا زبطوها الحمد لله. يلا سيدي، ان تأتي خيرا من ان لا تأتي، المهم تأتي. افتحوا لنا، ليش ما عم تفتحوها؟ افتحوا لنا يا ست راسي، افتحوها. يا عيني عليكم، ضرورية هي شطفة لكن ان شاء الله ريتو الف صحة، الف صحة، وتضل الصحة مطرحها عمي، فهمت شلون؟ لك يا حبيب قلبي يا حبيبي. ها ايش عمي؟ ايش عايش؟ ها وين راحت امك؟ ثم امك هلا كانت هون، راحت تعطيها الدواء. هيك خفيفة. ايوه هاتي هاتي، انا مشتاق لهذه وفي قلبي لوعة. في قلبي لوعة. اي هات، يا سلام عليكم. ما في صحون هيك صغار؟ نسكب لنا هيك كل واحد 20 حبه. Come with us behind the scenes of our يلا حبيباتي يلا، لازم ما توقفوا، جسمكم عم يتعب، عرفتوا؟ جسمكم عم يتعب، بدكم ضلوا ترموا كل الليل. والله يا جماعة الخير على أساس، بس راحت عن بالي والله، لو تذكرت، بس لو تذكرت شو اسمه. أمك ثم أمك، تعي تعي أمي تعي، بعد جيبي أمي لعندي، بركي جنب أمك. تعي لعندي يلا. لا تعي حماتي، لا تعي خلص، تعي خلي الأمهات Do you have a sleep? جنب بعض. بدي شاني يا الله. بركي يا أمو بركي. إن شاء الله. بالعكس خلي امي امك امك ثم امك ثم امك. هلا قضيناها امي وامك، الله كده بالبيت، بس يقول الاثنين برز. تعي يا مو، لا تاكلي حلو، ها كلي شيء صحي. عمو كلي بدك اياه، كلي بدك فريز. ها خذي يا مو. شلت لي حنكي. وخنقتني. حط هون وهي عم تعمل لي هيك، مش عم تعمل لي. خلص انا صفعته. هلا انا مين حط لي صحن؟ I hope you enjoy. طب بدي شوكي. طيب انا يعني ما فهمت وين الشوك؟ شوي طلبت صحن. ولا اكلتها هي، ما اكلتها؟ ما اعطيتوني، اكل ابوكي ما. هلا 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 كلنا اكلنا. هلا عمي هلا. بسم اكلنا الله. بعض. والله الصيام مأثر عليك يا عم. كلوا كلوا، هي شو اسمه الكيكه صحتين. عمي حدا يشرب بس مي؟ البيت عوني. مأثر عليه الصيام. هنيك شواكه ثانية. شواكه قلتي لي، منين جبتيها؟ شواكه. شواكه؟ بس هيك. هذا الحلا كثير طيب مع الصيام، لازم واحد يشطف تمه. يلا عيني يلا. بدك لا هدول اكلوا فيهم. اكلوا فيهم؟ ايه. انا قديش حاطينهم على الزق هيك؟ يا غالي. وين راح تنام؟ راح تجيب شو؟ حدا يشرب مي؟ والله يا جماعة يسلموا حبايبي انت حياتي، اذا شربت مي على فكرة ما لها حلوة كثير، دوقي يا مو بقلبها قشطة، دوقي كلها اي مثل ما لها حلوة. ها عمي بتعرف شلون؟ كل هاي ما لها حلوة. بده يشرب. اسكبي اسكبي يا نوسة ابوكي. يا عبدو والله رح اسكب بس ثانية. انا حلوة. عاوني اشبع. تفضل. بدي اسكب لا له. انا قللت. قللت؟ والله جاي اسكب له. لا لا خلص هاي الحبة بس. طيب ما عنده غرفتين. ما بدك شوكة؟ اوعك تفكر اني انا رح ازعل. عمي احط لك بالصحن. عوني ما بيعرف يسوق الموتور. بلكي حدا بده. يا الضحك. لمين ما اخذنا منه لا موتور على البطارية. يوم خلي تحط مش فيه يعني. صحتين وهلا. هنا قمر. Amazon uygulaması indirilmiş. İlk alış راجع لهم بعد رمضان. لك اعطوني هيك بالايد، شو السبب شو هيك؟ لا فعلا ناشفين ما لا ما فيهم حلا. حاج ما حاج حاج. هيك اطيب. هذا كرماتين اسباني. بس طيب. صار ما طعم. ها؟ لا ما لك ما عاد خليني اكل لما بقى. حلو رح طعميني. ريحته والله ريحته طيبة. يعني ها؟ ابدا. ايه. ما فيهم سكر ماشي. كلهم هدول. يا مو ابني كلنا اكلنا. طفتي عليه لقطر اوعي. شوف شوف شوف، دوقوا لي هالكرماتين، دوقي حالاتي. حلو وحامض شلون؟ يسلم ايديك عمي، طعمها راح خجل، بس حلو حامض من مقعد الوالده، يعني شو صار معك؟ لك شو ما تدك لعبه ورجعت. بدي خرج من ايدي سحب ايده. لا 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 والله تفضل يا عمي. الله يسامحك. عمي ايش يعني ما فهمت يعني حلو عم يجذب المعدة كله. عادي عادي. الله اكبر. طيب طيب والله شلون فهمتي؟ قصدي طعمتي هلكتني بدي افتهمت. بدي هلا استطعمتي ام قلت لها افتهمتي؟ معلش الصيام بأثر عليك يا امي. اخذوها شوية موالح حلو. حامض حلو، حامض حلو لفان، ما بتوفر شيء عمي. ما بناكل غير الصح عمي. صحتين. زلم اكل رجال على الضفعال عمي، بتعمل شلون؟ يا سيدي الفريز لسه. ما بتعرف. الكل ما بدك تحطوا سحور؟ نانا حامضة؟ صارت ترج؟ صارت ترج؟ يا اختي بالسنان. سنانا على الحمض. ما بدك تحط سحور؟ لك اول شيء زلط اللي يا الله عم نسال ايمت، ما قلت لكم. مالي بالسحر. انا ما قلت لهم قوموا، عم بسال ايمت بدكم تحطوا سحور. بكره ايمت ما بدك. ما بعرف. برمت شوي لعندهم. انا ايش حكيت؟ انا عم بسالهم ايمت، ايمت بدكم تحطوا؟ انا ما قلت لهم قوموا حطوا، انا حكيت شيء؟ اطلعي من هون. انا حكيت شيء؟ لا. يا ابن الحلال. خلص ما عاد بدي اكل اخي، خلص بدي اكل بس هدول، خلص ما راح يتسحب. مالك حق دوب كيف؟ هي السحر كل هدول بدك تاكلهم، هدول قد سحور وعشر مرات. طلع عمي عم ياكل، كله عم ياكل ايش؟ كلنا حبيبي شوف هذا ايش شو البرتقال؟ ايمت جبتيه؟ من شي سنة. ما جبت، انا جبنا امبارح برتقال نحن، والله ما اتذكر. لا صار لك شي شهر جايبه. ما طيب، ما عجبني. رجعه. والله ما طيب. لأنه الدنيا صيف ما وقته. نوعيته ما منيحة، ماله مي. والله ما صرت عم باكل برتقال. انت جبت له العصير. لا هذا ابو سرة انه عصير. انا ابو سرة. لك هذا ابو سرة والله. عفوا ايه هذا ابو سرة. علقتي بنتك مع جوزها؟ انا بعرف امبارح جابوا برتقال للعصير. ايه صح، بس لا هي ابو سرة. ما منتبه ايش. اليوم فواكه منيحة لك كل النهار ناقصني. شوفي عند صار عندي ناقص فيتامين سي وفتان وإيه. شوف حبيبي اسمع. الانسان والله يا جماعة قبل ما نصور معكم بتتعشى بتجيب شيء. دوي دوي بس حلو ها. الله يوفقك، عيش بالدور هاي ما عم بحسن اكمله. يا ناقصة خليه يطلب، خليه. بشوي عم قال لي حامض حلو لفان، اكل حلو واكل كرمندين، عم ياكل موالح عم يباركهم، بس مو قلتوا شايفينه؟ قال لك بس انا شايفه خلص. ايش بدك؟ كان عم يحكي علي، فهمتي؟ ايه هو تحلى. والله انت افتهمت بس. لكن المشكلة معي حكاها الكلمة. Come with us behind the بطل. لأن الواحد إذا حدا بيعلق عليه بكلمة معينة بيقعد خلص ما بيقولها تلقائيا. من يوم اللي لقطته هو قال لي افتهمت، قلت له افتهمت. هو عن جد ما عاد جالسة. أكثر كلمة افتهمت. كلمة عراقية كمان ها؟ يعني إنه فهمت علي؟ افتهمت شلون؟ افتهمت شلون؟ ايه. تأكيد للكلام. ليش ما فتحتي الرمانة هاي؟ بدك تفتحها وتكبها يعني؟ لا تفتحها وناكلها. في رمان مفروض بدك تركتها منظر. هي منظر عيسى. منظر؟ ايه ما في رمان مفروض بدك؟ يا زلمة خلص ما بدي خيو، بطلت اكل. فواكه. لا خفف طلب. لا لا، طب وين البرازق؟ قلت لي بدك تحطي برازق، طيب ماشي على راسي، وين البرازق؟ قلت لها في غريبة، قالت لي في برازق، طلع فكرت في غريبة معها، قام طلع ما في طلع ما في برازق، طب الغريبة وينها؟ في فواكه مجففة. كل اللي قلت لي على الاكل هيك. يا انسان عم نصوم كل اليوم، عم نموت يا الله. اسمع شوي، هلا انا اذا حطيت لك كل شيء بنفس اليوم ايه ايش احط لك بعدين؟ حبيبتي بضل في شيء جديد، لا تخاف. لك بدنا نجيب شيء جديد، ليك الطبخات صرنا ما بعرف منين. كل زبيب عم كل زبيب طيب. عم تموت كل النهار. ان شاء الله عايش طحنت عليه. لبن. لبن؟ ايه جيت مثل الشاش الابيض. لا وعليه مدهون لبن شحمه، مشحم كمان. ايه جيت مدهن. لا ووزنه ليك لك وزنه 5 كيلو ونص. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله. سمعتوا شيء انه ولد بينزل من بطن امه. وين اكل ربيان مثل ابن 3 اشهر. اكل قطله. ولد بينزل من بطن امه عمر وزنه 5 كيلو ونص. ما شاء الله. في ايه في زدت كتلة لحم هيك. يا عمري انا لون الثلج. يعني يا عمري مشان صحتك شوي شوي. بس بعدين الاغراض في سحور ما تغلبت؟ على فكرة كنا عم نحكي بدنا نطبخ بكره، يعني ما لحالنا لسه نقعد. علاش بدك تطبخي بكره؟ خلص دبرت الطبخة انا. اعطوني زيتين مجفف. طيب تاكلي زيتين مجفف يوم. الله يوفقك. يا اخي شكرا. داما. توجعني. خليها. الزلمة بعطيها شيء صحي. شيء صحي رح تموت. طيب كل كل كل. عم يعطيني تين. هذا حلو. لا يمكن. والله شايف بدك تقتلها لما. يعني انا بدي احلف يمين ما بقى في سحور. لا يوم لا. ما خلص. ناوية تطلقيني من جوزي مرت عمي شلون يعني؟ انا بطلق مشان سحور؟ لا يعني حبيبي يعني قصدي إذا لا يعني بتطلق بدها تحلف عليك يمين. بتطلق، اذا بتطلق وحده مننا هدول الثلاثة بسووه كيكة عجينه. عجيب سموسه. معروته. لا حبيبي يعني قصدي شلون تحلف عليك؟ تحطي. شلون يصوم بعدين بتعب ما بصير، بعدين بتطلع براسي. هلا قلت لك ما انا اليوم ما راح اتسحر. لا حبيبي. ليش ما حد يناكل الثلاثة؟ ما بعرف. لا مين انا مع لانه هو متحطط علينا. لا انا قصدي انا اذا ما انا اليوم ما في سحور يا جماعة، ناموا بكير. 3 ايام. يا مو 3 ايام، 3 نحن في المطبخ داخل طالع علينا، داخل طالع علينا. وكيلكم اذا طلع لي الكرش، انا اطلع لي كرش من المي والعرق سوس والفيمتو. هون طلع لي. جابوا الاغراض؟ لا. هدول شو؟ okay هدول توزيع. تمام. اذا انا هاي بطني هيك والله صارت توجعني من المي. والله صار. طلعتي شو اسمه حبيبي؟ شو عم تعملي؟ lunch box الاولاد؟ صحيح دوامهم، دوام ميرو ايمت؟ دوام سند ما عم يرجع بكير؟ مو كثير شوي. صار دوام ميرو 8؟ ايه. وبترجع 12؟ خلوهم عنا احسن. خلوهم عنا احسن. يعملوا نشاطات بس رمضان. وين اللي هاي طلعتي؟ يا يا لك برا برا. وين برا؟ خليك تحضر. وين؟ تعال شوف شو رح نعمل على السحور اليوم. شو نعمل؟ شو بدنا نعمل؟ ما بيطلع اليوم، اليوم هيك. ايوه بس ما لازم، هي لازم تحطها. في عندي هون كبدة خروف، عرفتوا؟ خلونا ناكلها على السحور سيدي. بس عم تفرم لنا هيك بصلة نتبلها مظبوط. حياتي ما راح تلحق. راح ايه. لا عم تمزح. شو بدك منه؟ خليه ياخذ هدول. لوين؟ لل security اللي عندهم بالبناية. عادي حبيبي حطيهم بالبراد ما في مشكلة. شو البراد بعد حامل حاله؟ بعد حامل حاله؟ وينه؟ هاتي لشوف اذا برجع. برأيي هاي دقيت له راجع عوني. خلص حطيها شو اسمه حبيبي، خلينا نسحر، صارت الساعة 1 لهلا ما حطينا السحور. وين شو اسمه؟ هاي لمين هاي مطالعينها؟ هاي كبة. برمضان بتبرم يمين بتلاقي كبده، بتبرم يسار بتلاقي لحمه، بتبرم لهونيك بتلاقي سمبوسة، علي ما علي شيء بشهي، علي ما علي يا حماتي. كانك تعبانة اليوم؟ لا مبين عليك نعسانه، انت مو تعبانة. لا كتفك، ركبتك، شو وضعك؟ لا امي وينها؟ ايوه امي نامت؟ نامت؟ عمي اليوم ما بظن يتسحر معنا، لانه بكره عنده تحاليل بده يروح يعملها. امك ثم امك يا مو. ايه. بسم الله الرحمن الرحيم. لا مثل هلا خلصت صلاة، مين دفشك علي؟ ما حدا دفشني، مين يدفشني؟ مرتي يعني مثلا. ما حدا. خلصتي؟ ايه. ليش هيك برد عندك؟ انت مشغله ال AC؟ طفيته. حسيت انا برد، قلت هلا عظمه امي بيوجع، جيت اطمن عليكي بس. لا طفيته، كان شعلته شي صليت. انت لا شو اسمه ساوي لنا الخروف تبع الخروف السفينة يعني. خلص ما بدي، خلص خلص ما بدي يا عمي، ما كملت طالع. جبناك يا عبد المعين لا تعين، طلع بدك مين يعينك. عاوني برا. وين شفتي بالكاميرا؟ يلا هون السحور، هونيك الفطور، عفوا ما بعد الفطور، جوا الفطور. يا سلام عليكم. بتعرفوا في منكم ليش ما قعدنا هون اكلنا الفطور؟ يعني عم يكون في هوا، عم يكون في طيران، شفت عينكم ما شاء الله موقع البيت، الذهاب والاياب بيعدي منه، اخر شيء بده يخبطوا ببعض وينزلوا فوقي هون. اجيت شفتوها؟ ما في، ما شاء الله السياحة بالامارات ما شاء الله، الطيران ما بيهدي، العالم تجي بتنبسط، وهي بلد سياحي، بلد حلو. هلا وقت عز السياحة هلا بهي الاشهر، فهون عم يصير الاكل برا. I hope you'll join us. السهرات والسحور وهيك عم اقول لهم كنت شو حطيتيها بالمي؟ وين حطيتوها؟ شوف، تعال شوف. ايوه ايوه، بس كانه ما بدها سخنة كثير امي، والله ما بدها سخنة كثير يا حماتي يا حبيبتي، ما بدها. ماما عيفها بالكيس. رح يتغير لونها وتأزنخ بعدين، ضيق بس حاجة. تأزنخ إذا ما جاها مي شلون تأزنخ؟ خلص ماشي. من برا. لا اله عليك. فهمت علي؟ فهمت، افتهمت، افتهمت عليك، افتهمت عليكم. خلص شوفكم. يلا حبيبتي بلشي تحضري، الساعة 1 صارت. هلا انت رح تاكل هي. ايه. نحن بدنا ناكل مثلا شوية لب. Dünyanın tüm ايه. يعني ايه ان شاء الله بتسلمي لي انا. يلا حبيباتي يلا يلا زبطي حبيبتي، فرشيها، فرشي لي الطاولة. يلا حبيباتي يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. شو بك انت ليه؟ قالوا لي امورك توقعني كل الظلام. وما خلصوا.